انظر لهذه المرأة جيدا، هي زهرة شجاعي، المرأة التي أرادت كسر تابوهات ومحرمات بانتخابات إيران نحو الرئاسة التي ستعقد في 18 من يونيو من عام 2021. لكن شيئا لم يحدث خارج المتوقع، فسبعة رجال فقط من بين مئات المرشحين والمرشحات رأى بهم علي خامنئي مسودة قفازات جديدة مناسبة له لحكم إيران، أبرزهم خليفته المرتقب ورئيس فرقة الموت فيما مضى إبراهيم رئيسي. رغم أن لا فرضية حول شخص الرئيس قد يغير من سياسة الجمهورية الإسلامية، إلا أن الترقب مستمر لشكل وماهية القفازات الجديدة. هل هي ناعمة إصلاحية أم متصلبة متشددة حديدية، خاصة مع سقوط رؤوس كبيرة كأحمد نجاد وعلي لاریجانی، مع مئات آخرين من بين 592 إيرانيا رأوا بأنفسهم رئيسا لإيران، كانوا يعلمون أن لا أمل لهم بالمتابعة نحو كرسي الرئيس، خاصة النساء منهم، مع ترشح 40 امرأة أبرزهم شجاعي رئيسة حزب النساء الإصلاحيات، إذ لم يسبق لمجلس تشخيص مصلحة النظام الموافقة على أي أنثى، كما لم يكن هناك أي أمل لمن تورط بإعلان تابوهات محرمة بإيران مثل النائب السابق لرئيس البرلمان الإيراني علي مطهري، بعد أن رأى ضرورة إقامة علاقات طبيعية مع الولايات المتحدة. فمجلس صيانة الدستور سارع لوأد أي جدل أو أمل بإعلان الأسماء السبعة التي استوفت شروط الترشح للانتخابات. يشرف خامنئي مباشرة على اختيار الحائزين على شرف خوضها، فإن كان مرجحا بالفعل استبعاد نجاد الذي واجه المصير نفسه بانتخابات عام 2017، لكن المفاجأة بقيت بإقصاء لاریجانی الذي تولى رئاسة مجلس الشورى بين 2008 و2020، إضافة إلى إسحاق جهانجيري النائب الأول للرئيس الحالي حسن روحاني، ما يشير بتزايد حظوظ المتشددين في ظل حقيقة أن المرشد سيتدخل مرة أخرى عند قول كلمة الفصل ليحدد أفضلية مرشح على الآخر، ما يصعب مهمة الكرنفال الانتخابي بإقناع العالم أن ثمة انتخابات تعقد وثمة رئيس يهبط ليصعد آخر، لتكون عملية اختيار أي من التوجهين المحافظ أو الإصلاحي للرئاسة هي تنفيذ لمشيئة المرشد حول المسار الذي ستسلكه إيران خلال المرحلة القادمة. فإن فاز محافظ مثل إبراهيم رئيسي الذي ترأس يوما فرقة الموت، فذلك يعني أن سياسة طهران ستكون أكثر تشددا على الصعيد الداخلي المتخم بسلسلة من القضايا الشائكة، على رأسها الوضع الاقتصادي المتدهور، كذلك على الصعيد الخارجي الذي يحمل ملفات شديدة التعقيد كالملف النووي والحصار الاقتصادي والعلاقة مع دول الجوار العربي خاصة دول الخليج. أما إن نجح معتدل مثل عبد الناصر همتي فلن يختلف اثنان على أن الخامنئي يريد هدنة صغيرة مع الغرب. فمن هو رئيس إيران المقبل؟ إصلاحيون ومحرمات. حوالي 59 مليون ناخب إيراني، بينهم أكثر من 1 مليون ينتخبون لأول مرة، سيتعرضون لمدة 20 يوما من 28 من مايو حتى 16 من يونيو لحملات دعائية، قبل أن يكون عليهم التوجه لانتخاب رئيس من بين 5 متشددين وإصلاحيين 2، دون معرفة إن كان خيارهم سيؤخذ أصلا بعين الاعتبار، خاصة بعد سقوط أبرز المرشحين الإصلاحيين المعتدلين إسحاق جهانجيري النائب الأول للرئيس الحالي حسن روحاني، بعد أن لعب في جولة الانتخابات السابقة عام 2017 دور مرشح الظل لروحاني، وعلي لاریجانی الذي يعد حاليا مستشارا للمرشد علي خامنئي، وسبق له الفشل بانتخابات 2005 التي انتهت بفوز المحافظ المتشدد نجاد. ولدى ترشح لاریجانی للمرة الأولى كان يقود المفاوضات النووية الإيرانية مع القوى الكبرى، لتؤكد خسارته حينها توجه المرشد لمزيد من التشدد مع الغرب،
وهو ما يبدو أنه سيتكرر مجددا مع ابتعاد عائلة لاریجانی عن الأدوار الكبيرة التي اعتادتها في السياسة الإيرانية، ليبقى مرشحان فقط هما الأضعف لتمثيل التيار الإصلاحي في الانتخابات المقبلة: محافظ المصرف المركزي عبد الناصر همتي والنائب السابق للرئيس محسن مهر علي زادة. متشددون بفرقة الموت. ما زال إبراهيم رئيسي رئيس السلطة القضائية الحالي أبرز مرشح التيار المحافظ، فهو بأعين الكثيرين خليفة محتمل للمرشد الأعلى علي خامنئي، وأحد المتشددين الذين لا يؤمنون بفكرة التفاوض مع الغرب، كما يتهم بأنه ترأس ما يسمى بفرقة الموت المسؤولة عن عملية إعدام جماعي عام 1988. ليبدو أن رئيسي يريد تعويض فشله في الوصول للرئاسة عام 2017 أمام روحاني. ومع استبعاد نجاد مجددا وإسقاط أسماء ذات حظوة بالتيار المتشدد مثل رستم قاسمي مساعد قائد فيلق القدس، وسعيد محمد القائد السابق لمعسكر خاتم الأنبياء، إضافة لوزير الدفاع السابق العميد حسين دهقان الذي ما زال عضوا بالحرس الثوري الإيراني منذ 41 عاما، يبدو أن المرشحين الباقين من التيار المحافظ المتشدد سعيد جليلي عضو مجلس الأمن القومي الأعلى، ومحسن رضائي أمين مجمع تشخيص مصلحة النظام، والنائبان علي رضا زاكاني وأمير حسين قاضي زادة هاشمي لن يكونا أهلا لمنازعة رئيسي الذي يبدو أنه يحظى بكل دعم المرشد، إلا أن كل شيء يبدو ممكنا حتى موعد الانتخابات في 18 من يونيو، حين ستظهر ميول خامنئي سواء نحو وجه متشدد شرس لقيادة مرحلة جديدة من التوتر كما حدث في عام 2005 بالدفع بعمدة طهران المغمور حينها أحمد نجاد، أو وجه إصلاحي معتدل ينبئ بمناورة إيرانية جديدة حيال الغرب والجوار كما حدث مع وصول حسن روحاني بعد نجاد عام 2013. وأنت برأيك أي قفازات رئاسية تناسب خامنئي أكثر للمرحلة المقبلة؟